السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم شباب أو إندي بقناة اكسجامز برو. في الحلقة ديت هنتعلم ازاي نعمل دروب اند دراج للانفنتوري. أول حاجة نيجي هنا نعمل ايتم هنسميه دراج ايتم. هنيجي نعمل هنا برضو انتجر A و B عشان نقدر نحفظ الاي دي. دلوقتي في يونتي هنستعمل حاجة اسمها الايفنت تريجر. الايفنت تريجر دوت هنحتاج نستعمل بيه فانكشن، مش هنستخدمه جوه الابديت. بنيجي بعد الابديت نعمل void start drag. نيجي هنا نعمل image slot x اللي هو السلوت بتاع العنصر اللي احنا هنسحبه. ونيجي هنا نعمل for loop، ناخد ديت كوبي، نعمل هنا if لو السلوت sprite of الاي بيساوي السلوت x، يبقى هنا ال A هتساوي ال I. بس كده. نعمل هنا صح، نسيت هنا لازم نعمل public عشان نستدعيها من التريجر الايفنت تريجر. نعمل هنا public void drop ونسيت. ونعمل هنا برضو image slot x. هنعمل هنا بقى if لو ال A ما بتساويش ال B، ننفذ الأمر اللي جوه. نعمل هنا الدراج ايتم هيساوي my inventory of ال A. هنعمل هنا my inventory of ال A هتساوي my inventory of ال B. وفي الآخر حاجة هنعمل الدراج ايتم هيساوي my inventory of ال B. كده عملنا سؤال. في الآخر هنخلي ال A بزيرو وال B بزيرو عشان نرجعهم لقيمهم الافتراضية. نيجي هنا نعمل public void enter، نعمل فيها for loop، ناخد ده copy paste، نعمل جوه هنا بقى if لو السلوت sprite of ال I يساوي السلوت x مثلا، نعمل هنا image slot x. يبقى هنا نعمل ال B بتساوي ال I. نعمل سيف، نروح على يونتي، نيجي على الكانفاس، نفتح الانفنتوري، نفتح الايمجز، ندخل على السلوت، نيجي على الايمج، نيجي في الايمج هنا نعمل event trigger، نعمل اد. هنضيف هنا 3 حاجات، هنضيف البوينتر والدروب والبيجن دراج. نجيب بوينتر انتر والدروب والبيجن دراج، نضيف فيهم كلهم. بعدين نيجي على اللعب بتاعنا ونحطه في كل واحدة من دول. بعدين في البيجن دراج هنيجي ونحط الستارت دراج هنا، وفي الدروب نحط له دروب، والبوينتر انتر نحط له انتر. بعدين نجيب الصورة اللي هتبقى السلوت اكس نحطها في كل واحدة هنا، ونكرر ده بقى على كل السلوتس. اوكي، بعد ما عملنا الايفنت تريجر، تعال نجرب ناخدنا شوية عناصر. اوكي يا شباب، تعال احنا بدينا السلوت بسلوت سبرايت. المفروض هنا بدل السلوت سبرايت تبقى سلوت، وهنا بدل السلوت سبرايت تبقى سلوت. الخطأ التاني ان احنا بدلنا بين دول. نعمل سيف، نرجع اللعبة،
نروح ناخد العناصر مع الأرض، غيرت عناصر غيرت. نيجي بقى نعملها دراج، هتلاقي بتعملها دراج عادي، بس في مشكلة في الستاك، إن الرقم بتاع الستاك مش بيتحرك معاه. زي ما شايفين هنا صفر، هنا اتنين، هنا صفر، أول ما نروح هناك هيبقى 3. فيبقى نحل المشكلة ديت. نيجي هنا نعمل هنا انت سلوت دراج، ونيجي هنا في الدروب نعمل السلوت دراج هيساوي ستاك سلوت اوف الايه، ونيجي هنا نعمل ستاك سلوت اوف الايه هيساوي ستاك سلوت اوف البي. هنيجي هنا نعمل ستاك سلوت اوف البي هيساوي السلوت دراج. نيجي نعمل هنا else، جوه الelse هنا هيبقى لو ال A هتساوي ال B هنعمل هنا if، نعمل هنا لو الستاك سلوت في ال A زائد الستاك سلوت في ال B، والاتنين أصغر من الماكس ستاك، يبقى هنا الستاك سلوت ال B هيساوي الستاك سلوت ال A زائد ال B، و الستاك سلوت A ده هيبقى ماي انفينتوري بقى في ال A هيساوي الداتابيس دوت ايتم ليست الزيرو، عشان يبقى فاضي. else بقى لو مجموعهم أكبر من الماكس ستاك يبقى الاتنين دول ناقص الماكس ستاك. والبي هتساوي الماكس ستاك. نعمل سيف، نرجع يونتي، شغل اللعبة، نجرب ناخد كمية كبيرة. نجرب دلوقتي، نيجي نعمل دراج لود هتلاقيه بيتعمله دراج، نيجي نعمل دراج هتلاقيه بيتعمل دراج عادي بالرقم زي ما انتم شايفين. بس نوصل مقطع اليوم، أتمنى اشتراككم على قطعة لايك، شكرا على حلقتنا ومع السلامة.